L'équipe عطاو. الحمد لله كنا بخير وعلى خير. جيتوا معايا نتوما حوستوا، نتمنى ان شاء الله كاع فريق اميرة البحر اللي عنده شي امنية ربي يوفيها له. نتمنى ان شاء الله كاع المتابعين تاوعي يزوروا هاد المنطقة ويحوسوا التراب الجزائري ان شاء الرحمن. المهم خاوتي، درت لي ان شاء الله نكون وصلت الصورة تاع بلادي. لما لا، شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، صورة ولا صورة تعبر عن نفسها يا خاوتي. نتمنى ان شاء الله كاع المتتبعين تاوعي، متتبع فريق اميرة البحر، كاع يجوا لهاد البلاصة ان شاء الله يحوسوا. وتحية خاصة للناس تاع الغربه، الناس اللي راهم في الخارج مشتاقين متوحشين البلاد. نتمنى ان شاء الله يدخلوا خير وعلى خير كما وصلت انا بخير وعلى خير انا وليداتي. ما شاء الله تبارك الرحمن. المهم خاوتي، السلام عليكم.